العالم اللي احنا عايشين فيه وظائف أغرب من الخيال وناس عايشة منها عادي جدا. خلينا نشوف مع بعض أغرب 5 وظائف في العالم. أول وظيفة معانا النائم المحترف. في شركات أبحاث بتحتاج ناس تنام بالساعات علشان يدرسوا النوم وتأثيره على الجسم. يعني شغلك الأساسي إنك تنام بس تحت مراقبة وأجهزة علمية. تاني أغرب وظيفة معانا متذوق أكل القطط. أيوه زي ما سمعت، في ناس شغلها تدوق أكل الحيوانات قبل ما ينزل في السوق عشان يتأكدوا إنه طعمه مقبول وجودته كويسة حتى لو إحساسه غريب. تالت أغرب وظيفة هو مصفف البولينج. بعد كل لعبة بولينج لازم حد يرجع يرص الكور والدبابيس مكانها علشان اللعبة تفضل شغالة بدون توقف. ورابع وظيفة معانا مستمع احترافي. في ناس شغلها انها تسمع مشاكل الاخرين من غير ما يقولوا نصيحة حتى ولا اصلا اللي هم يتكلموا. وظيفتهم انهم يسمعوا بس، يعني من اخر شغلتهم ان هم يسكتوا ويسمعوا ويقبضوا مرتبات بس. وخامس واخر وظيفة معانا هي دافع الناس جوه المترو. في اليابان وقت الزحمة في موظفين مهمتهم ان هم يزقوا الناس جوه القطر علشان الابواب تقفل والناس تكمل رحلتها. ده كان الجزء الأول من أغرب 5 وظائف في العالم. انتظرونا في الجزء التاني وما تنساش تكتب لي في الكومنتات أنهي أكتر وظيفة استغربتها. تخيل معايا يا صديقي إنك تكون ماشي في شارع هادي جدا في لندن وفجأة تحس بحرارة غريبة جدا. درجة حرارة أنت مش قادر تستحملها لدرجة اللي هي بتسيح كاوتش العربيات. فتبص حواليك عشان تعرف إيه سبب درجة الحرارة العالية جدا دي. فتبص وراك تلاقي مبنى ضخم جدا، هو شكله غريب شوية بس في الاخر تكتشف ان هو السبب الحقيقي في درجة الحرارة دي. المبنى ده اسمه 20 فينشن ستريت. اتصمم بواجهة زجاجية منحنية للداخل عشان شكله يبقى مميز وحديث. بس المشكلة التصميم ده كان عامل كارثة. الشكل المقعر خلاه يركز أشعة الشمس في نقطة واحدة في الشارع، كأن في شعاع ليزر نازل من المبنى. وصلت درجة الحرارة فيها 250 درجة مئوية، والعربيات اتأثرت فعلا وأجزاء منها بدأت تسيح من السخونية، لدرجة إن السكان كانوا بيشتكوا من درجة الحرارة الغير طبيعية. وده اللي خلى المبنى يبقى ترند وقتها، وده اللي خلى المهندسين يضطروا يتدخلوا في أسرع وقت ممكن وركبوا حواجز عشان يكسروا الإشعاع ويقللوا تأثيرها. بس المبنى ده فضل درس مهم جدا، إن مش أي تصميم شكله حلو يبقى امان ونقلده. تخيل معايا انك تبقى واقف في وسط الصحراء ومفيش حواليك غير رمله وحر، وفجاه حد يقول لك احنا هنا هنبني اطول برج في تاريخ البشريه. مش مجرد برج، ده هيبقى رمز وايقونه وحاجه العالم كله هيبص عليها وهيقول ازاي. القصة بدأت في دبي مع حلم كبير جدا ويمكن أكبر من المنطق نفسه، إنهم يبنوا برج خليفة، أطول مبنى في العالم. بس في الحقيقة الموضوع ما كانش سهل خالص. سنة 2004 بدأوا يحفروا في الأرض، بس مش أي حفرة وخلاص، كان لازم يعملوا أساسات عميقة جدا توصل لعشرات الأمتار تحت الأرض عشان التربة الصحراوية مش ثابتة كفاية تشيل وزن مبنى عملاق بالشكل ده. والتحدي الأكبر كان الحرارة. احنا بنتكلم في درجة حرارة ممكن توصل ل50 درجة مئوية، يعني الخرسانة نفسها ممكن تتأثر وتبوظ لو ما اتعملتش بطريقة معينة. عشان كده كانوا بيصبوا الخرسانة بالليل علشان يقللوا تأثير الحرارة. انت متخيل يا صديقي حجم الدقة اللي هم كانوا فيها؟ ومع كل طابق كان بيطلع التحديات كانت بتكبر. كل ما تطلع لفوق الرياح كانت بتبقى أقوى والتحكم في البنى بيبقى أصعب. بس كل مشكلة وكان ليها حل. العبقرية كانت هنا، كانت في التصميم نفسه.